الله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. بسم الله الرحمن الرحيم. إنا أنزلناه في ليلة القدر. الله أكبر. سبحان ربي العظيم وبحمده، وما أدراك ما ليلة القدر. الله أكبر. سبحان ربي العظيم وبحمده، ليلة القدر خير من 1000 شهر. الله أكبر. سبحان ربي العظيم وبحمده، تنزل الملائكة والروح فيها بإذن ربهم من كل أمر. الله أكبر. سبحان ربي العظيم وبحمده، سلام هي حتى مطلع الفجر. الله أكبر. سبحان ربي العظيم وبحمده، سمع الله لمن حمده. الله أكبر. سبحان ربي الأعلى وبحمده، أستغفر الله ربي وأتوب إليه. الله أكبر. سبحان ربي الأعلى وبحمده، الله أكبر. بحول الله وقوته أقوم وأقعد وأركع وأسجد. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. بسم الله الرحمن الرحيم. إنا أنزلناه في ليلة القدر. الله أكبر. سبحان ربي العظيم وبحمده، وما أدراك ما ليلة القدر. الله أكبر. سبحان ربي العظيم وبحمده، ليلة القدر خير من 1000 شهر. الله أكبر. سبحان ربي العظيم وبحمده، تنزل الملائكة والروح فيها بإذن ربهم من كل أمر. الله أكبر. سبحان ربي العظيم وبحمده، سلام هي حتى مطلع الفجر. الله أكبر. اللهم صل على محمد وآل محمد. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار بجاه محمد وآله الأطهار. الله أكبر. سبحان ربي العظيم وبحمده، سمع الله لمن حمده. الله أكبر. سبحان ربي الأعلى وبحمده، أستغفر الله ربي وأتوب إليه. الله أكبر. سبحان ربي الأعلى وبحمده، اللهم صل على محمد وآل محمد. الله أكبر. بسم الله وبالله والحمد لله وخير الأسماء لله. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على محمد وآل محمد. السلام عليك أيها النبي ورحمة الله وبركاته. السلام علينا وعلى عباد الله الصالحين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر.